ندعوك بالذل مع إخلاص نياتي زدنا علوما مع الآداب تحفظنا عن زلة واهدنا أبواب جناتي حسن شمائلنا نور مسالكنا وثبتنا على نهج الكرامات برهم مساتذنا بل والدين قنا شر الغدا وهمنا عن كل كرباتي وانصر سما استمال الأعوان والعلماء والطف بفضلك لا مل طاهي الكمالات ثم الصلاة على خير البريات رحماننا إننا طلاب معرفة ندعوك بالذل مع إخلاص نياتي زدنا علوما مع الآداب تحفظنا عن زلة واهدنا أبواب جناتي حسن شمائلنا نور مسالكنا وثبتنا على نهج الكرامات برهم مساتذنا بل والدين قنا شر الغدا وهمنا عن كل كرباتي وانصر سما استمال الأعوان والعلماء والطف بفضلك لا ملح في الحمد لله طاهي الكمالات ثم الصلاة على خير البريات رحماننا إننا طلاب معرفة ندعوك بالذل مع إخلاص نياتي زدنا علوما مع الآداب تحفظنا عن زلة واهدنا أبواب جناتي حسن شمائلنا نور مسالكنا وثبتنا على نهج الكرامات